السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعين الكرام، حفظكم الله جميعا أينما كنتم في العالم. هذا الله الإخوان، الدرويش ولا صعيب يعيش في هذه البلاد وما قدرش مسكين حتيدو. إخوان، جا الوقت فين خاصنا نديروا اليد في اليد، وكاين السلاح اللي يخلي هاد الرأسمالية المتوحشة وهاد الشناقة وهاد صحاب الزيادات اللي ما كيعرفوش الله سبحانه وتعالى واللي كيباغينا الفلوس، جا الوقت اللي غيركعوا فيه وغيرجعوا يزاوقوا. خير دليل سنة 2018 عندما اتحد الشعب المغربي على المقاطعة. واش ما جاش مدير شركة سونترال دانون وجا للمغرب وكيزاوق في المغاربة وكيقول لهم نشوفوا الحليب شنو، نشوفوا دانون شنو ناقصه؟ واش ما ولاش الحليب من 70 ريال ل 50 ريال؟ واش ما رجعاتش قرعه ديال سيدي علي من 5 دراهم ايطرونس ولا 2 ايطرو ب 6 دراهم؟ واش ما خرجاتش الحكومة على راسهم الداودي دايرين وقفه احتجاجية؟ واش ما شفتوش بانه الناس اللي كانوا كيحتجوا اللي هما المقاطعين مريحين في دارهم والناس اصحاب الفلوس خارجين كيديروا الحلول؟ بل عده محطات ديال شركات افريقية في 2018 بدلوا الجلدة ديالهم من مورا المقاطعة. شحال من station كان افريقيا ولا سميه اخرى. اخوان، اقوى سلاح هو المقاطعة. خاصنا غنتحدوا، خاصنا غنفيقوا بعضياتنا. شي دابا حنا الفيسبوكيين تقريبا اللهم لك الحمد، المنشور السابق اللي حطيت بخصوص المقاطعة راه شافته تقريبا اكثر من 2 المليون اللي وصل. تخيل معايا اكثر من 2 المليون مغربي، كل واحد عنده 5 الناس او 4 الناس في العائلة ديالو. خبر 4 الناس بالمقاطعه راه ولينا 10 المليون. راه المغرب هذاك تبارك الله. والموضوع علاش عاوتاني الشعب المغربي طلع ليه الدم وبغى يرجع للمقاطعه، الا وهو السردي. كيف يعقل الاخوان قناة رسمية دوزان كتسمع الرئيس ديال الكونفدراليه ديال الاسماك لبيع الاسماك بالجملة كيصرح بانه ثمن خارج في سوق الهراويين ديال السردين ب 6 دراهم. اليوم سوق الهراويين اللي هو السوق المركزي اللي تفرعوا عليه مجموعة اللي تيمون جميع جهات الدار البيضاء، سطات، غيرها، الرباط. اليوم مشى الحوت، مشى السردين ب 80 درهم. اذا راه الاشكالية هي اشكالية العرض والطلب. ملي تيكون من 80 درهم الصندوق بقيمة 6 دراهم باش خرج من السوق، حنا كتجار السمك بالجملة تنتهي الدور ديالنا في سوق الجملة. وخويا شاري السردين ب 20 درهم، قسما بالله الا تغديت عنده والبارح وقال لي راه شريت السردين ب 20 درهم. من 6 دراهم ل 8 دراهم مرحبا، من 6 دراهم ل 10 دراهم مرحبا الكيلو. ولكن اخويا 400 ريال 500 باش كيشريو المغاربة راه حشومه. اللهم ان هذا منكر، ولكن جا الوقت اللي غتندموا فيه ان شاء الله. وحنا ضاحكين معكم، عندنا فيسبوك مشارجين جمال السما، عندنا ما يدار. كاين عاوتاني اجي مو partager وندوي مع با وندوي مع امي وندوي مع خوتي ووليداتي. السردين ممنوع الشراء ديالو عاوتاني في هاد السيمانة، وكونوا على يقين المقاطعة ديال السردين غيبان التاثير ديالها في ظرف يومين، يبان لك الثمن هبط، لانه دغيا كيتاثر في المقاطعة ودغيا كيخنعس. وكونوا على يقين الاخوان الا درنا اليد في اليد جميع الشركات عاوتاني بهذه المناسبة ديال رمضان غيتخلعوا، كلشي غيحس بالتوتر، كلشي غيراقب راسو براسو. ما غنتسناو لا حكومة ولا حتى شي لجنة المراقبة تجي تبدا تقول لهم خلاص باش غتبيعوا. هما غيقولوا، غينوض شي مول الحانوت غيقول لك هاد الشركة زادت، غيتفقوا عليها المغاربة، غيولي مبيع مشاري faillite. خوت الله يرحم لكم الوالدين، بغيناكم تكونوا رجال، وبغينا حاليا جميع المنشورات وجميع المؤثرين اللي بغينا ندعموه او نشجعوه ادوا لي على المقاطعة. سالينا، غنرجعوا عاوتاني النشاط وال tendance والموضوع الحالي ديالنا والمستقبلي هو المقاطعة، لاننا تكرفصنا مع هاد صحاب الزيادات وكل واحد يعبر بطريقته. وصلك هذا الفيديو خويا المغربي، كتب لي مقاطع من اش من مدينة. وصلك اختي المغربية، كتبي لي مقاطعه من مدينة، شوفي اش من مدينة انت مقاطعه. ابن جمال 36 درهم خويا المغربي، اختي المغربية قادرة انك تخلي مليارديره كبار عاوتاني يهبطوا الارض ويديروا ندوات ويخرجوا في الاذاعة ويدويو.